الله يبارك. هكذا فينيناها بال faïence كامل، خير من اللي نصبغو. هكذا خدمة une fois pour toutes. الله يبارك. وزدنا كملنا la pierre هذه. هاي الله يبارك كيفاش ولات تبان ما شاء الله. شوف الله يبارك، هكذا ولا panneau هذا كامل شباب. الله يبارك، الحمد لله. هذه خرجت ما شاء الله، هذه عجبتني بزاف بزاف. صافي ال tour هذا كامل راح ندوروه كيما تاقة تاع الكوزينة. هذه السبت ان شاء الله راني درت la commande تاع ال faïence، هذه كامل تجي مغطيه ان شاء الله كيما راك تشوف. هذه ان شاء الله يبارك، كي تشوف تبان صبيغه، mais هي ماشي صبيغه، هي حبه وحده، فايونسه كبيرة من الطرف للطرف. شوف ما كاينش كاع séparation، directe طويلة. ما شاء الله.